بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, فتمنوا الموت بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. but they will not wish for it ever because of what their hands have put forth. And Allah is knowing of the wrongdoers. قل إن الموت الذي تفرون منه فإن
فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون